interface allow those parts of system we come into contact with physically, perceptually, conceptually. أي يوزر هيتعامل مع السيستم ممكن بثلاث جوانب، يا إما جانب physically إن هو هيكتب بإيده على الكيبورد، هيمسك الماوس، أو على ال ATM مثلا، تمام؟ فده الشكل الفيزيكال. We might interact with the device by pressing button or moving levers, and the interactive device might respond by providing feedback through pressure of button or lever. Or perceptually, the device plays things on the screen or makes noises which we can see and hear. تلاقي الاوتبوت طالع من السيستم اشكال او صوت او whatever، فانت بتدرك، يعني انت لما بتشوف السيستم بيعمل ايه او الاوتبوت اللي طالع منه، فانت بتدرك السيستم عايزه. السيستم مش بيوصل لك الحاجه بايده، انت بتاخدها بالادراك بتاعك. وبالتالي انا برضه وانا بديزاين الاوتبوت بتاع السيستم لازم اخد في اعتباري امكانيات الادراك بتاعت اليوزر اللي هيستخدم السيستم، ولازم اخد في اعتباري كل التنوعات. مثلا حد عنده عمى الوان، يعني ما ينفعش بقى يبقى في حاجات معتمده ان في حاجات لونها اخضر ولونها احمر. طب حد ما بيسمعش ما اعتمدش فقط على الصوت. طب حد ما بيكتبش مش فقط عليه فاللي هو يعني ايه، حد ما كل شويه الاقي نفسي لازم يعني اعمل alternatives للايه، للاوتبوت بتاع السيستم وهكذا. سوري، البرسبشوالي اللي هو الادراك. conceptually we interact with device by trying to work out what it does and what we and other should doing. The device providing messages and other displays which are designed to help. حتى لما بتيجي تعمل لما نيجي نعمل فلوت شارت او دايجرام او حاجه اسمها البرين ستورمينج او الخرائط الذهنيه، ده برضه سيستم انت بتتفاعل معاه وهو بيبتدي يتفاعل معاك. طيب what are the user interfaces here؟ ده سؤال. فين الانترفيس في الشاشة المصرية دي؟ هو القلم غالبا. الانترفيس بتاعك هنا هو القلم، أو طريقة التواصل دي هي القلم، طبعا مجموعة الزراير دي. هنا طبعا الانترفيس هو زراير وفي شاشة، طبعا في شاشة هنا الديسبلاي. وبالتالي احنا هنهتم بالجوانب دي، رصة الباتونز، الليبلز بتاعت الباتونز، معنى العلامات الصغيرة دي، توزيع المعلومات اللي هتطلع هنا توزعها ازاي، وهكذا. كل ده في تفكير وفي ديزاين. وبالتالي احنا هنتكلم في النهاية على inputs و outputs ما بين الهيومن والسيستم. Some methods are needed to enter commands tell the system what we want to do. We also need to be able to navigate through the commands and the content of the system. يبقى احنا في الآخر بشكل بديهي كده بسيط عايزين حاجة تخلينا ندي أوامر للسيستم، تمام؟ حاجات دي بقى كتيرة، buttons أو mouse أو كلام أو whatever. كمان محتاجين نافيجيت خلال الأوامر، مش حد امر خلص الموضوع. عشان التاسك بتتعمل بيبقى امر وبعدين امر وبعدين امر، ففي نافيجيشن بيحصل. بالنسبه للاوتبوت، so the system can tell us what is happening, provide feedback, so the system displays the content to us. ليه الاتش اي مهم؟ في نيد للجود يو اي ديزاين فور سيستم such as life critical systems زي ما حكينا من شويه، موضوع الطياره والاسانسير والتسكير. industrial commercial systems، الاي كوميرس ويب سايتس مثلا انت تشتري عليها لازم تكون معموله بشكل متخليش تضايق. الشوبينج كارت مش عارف، مش كل مثلا لازم وانت في الشوبينج كارت تقدر تشوف حاجات تانية وترجع ومش عارف ايه، وقصص كتيره كده. الاوفيس روم وانترتينمنت ابلكيشنز، حاجات البيرسونال زي البي دي اي والموبايلز والحاجات دي كلها بقت مهمه في حياتنا، بالتالي السؤال ده مهم. Some of these systems cannot afford the error. بعض السيستم ما ينفعش يبقى فيها errors زي السيستم الكريتيكالز. and the other requires speed to execute number of transactions. في systems محتاجة سرعة في التنفيذ،
بمعنى ما ينفعش مثلا السيستم يبقى بطيء، وبالتالي في سيستم وانا بشتغل عليها لازم تكون واخده في اعتبارها ان هو رد الفعل السيستم سريع. في سيستمز لا مش مهم، بس في سيستم كده. good UI design can play a role in reducing error، وبالتالي ال HCI هنا بقى بيجي دوره عشان يقلل الايرورز المحتمله في السيستم. دليل الايرور ده الحقيقه بيبقى يعني احنا ما بنتكلمش هنا على الايرورز اللي هي السيستم بيضرب او بيكراش او بيهنج، او عمل مثلا ديفايد باي زيرو، او السترينج مثلا اطول من الفاريبل. ما بنتكلمش على الايرورز دي، بنتكلم على الايرور اللي اليوزر يعملها فبالتالي يلاقي نتيجه مختلفه عن اللي هو كان عايزه. ان انا وقعته وهو في الغلط، او السيستم ما كانش واضح، الخطوات اللي المفروض يمشي فيها ما كانتش واضحه، عمل حاجه ما كانش عايز يعملها، ما كانش يقصد يعملها. ده الايرورز اللي احنا بنتكلم عليها. increase speed of performance. طب ايه علاقه السبيد ازاي اتش سي اي هيتدخل في السرعه؟ ما انا ممكن اقول ان السرعه دي تبع البرمجه، في جزء تبع البرمجه ماشي، الداتابيز والسيرفر وامكانياته، لكن النهارده نص برمجه اي سيستم بتبقى في الفرونت اند، اليوزر انترفيس. ده النهارده البوت ستراب والانجلر ومعرفش ايه، وتلاقوا الجافا سكريبت لو انت عملت مثلا سيف لاي بيج ويب سايت معمول بتكنولوجيا حديثه، هتلاقي الصفحه فيها كميه برمجه اكتر من السيرفر سايد بروجرامنج اللي مكتوب، لان هو بقى سنجل بيج اب. وفي سيستمز او ويب سايتس ما بتخرجش من هي صفحه واحده، بتحس ان هو ديسكتوب ابلكيشن. ده جميل بس لازم يكون معمول بشكل برفورمانس كويس جدا، بالتالي قياس السرعه بيبقى مهم. طيب وايه كمان هيفيدنا بايه كمان؟ will reduce training cost and increase user satisfaction. كل ما ال HCI بتاع السيستم كان كويس، simple, intuitive، واخد في اعتباره الناس بتفكر ازاي، كل ما هيبقى التدريب عليه سهل. بالتالي هيوفر عليك انت مسألة التدريب، ويوفر على الناس ان هي كل شويه تسال وده بيتعمل ازاي. تمام. bad UI is costly. الباد يو اي بقى على العكس مكلف، inefficient طبعا، frustrating محبط، ودينجرس طبعا لو كان سيستم كريتيكال والباد يو اي بتاعه ممتاز زي ما حكينا ممكن يؤدي للكوارث. فده في الاخر المقابله ما بين ان ال HCI بتاع السيستم بقى كويس او وحش. مثال هنا ايه ده اصلا؟ حد عارف ايه ده؟ منتجات؟ ايه؟ لا مش منتجات. كام عين؟ ايه؟ بوتاجاز وغسالة. بوتاجاز ولا غسالة؟ اعمل بوتاجاز وغسالة. شكله بوتاجاز. ايه؟ شكله بوتاجاز. غسالة. كام عين؟ 4. طب ايه هو اصلا عشان اوصل لها هتحرق، دي مشكله. بس في جزء فوق واني عين بتاعت اني واحده. ايوه لو انا متحيز كده جربت احرقها. هي المشكلة ان 4 عيون مش 5. لا هي مش مشكلة ان هم 4 أو 5. لا انا برضه مش عارفه اللي فوق مش عين واحده. ايه؟ لو عايزه عين واحده انا مش عارفه اني واحده فيهم. هي مشكلة في الزراير. دي مش عيون نار، دي عيون سخان. تمام، فانت هتمد ايدك وترجعها براحتك. مش هتموت يعني. تمام؟ لا مش عيون نار. بس حتى لو دي فيها عليها حرارة. ايه؟ بس مش حرارة اللي هي تحرق يعني مش زي النار ممكن تحط حاجه السيفتي عليها برضه اضمن يبقى. طب هي ايه في الاخر؟ المشكلة طبعا في الزراير ان هي هنا في الاخر يعني. هو ايه ده اصلا؟ لو انت حطيت حاجه على النار مش هتعرف. ايه؟ هو ايه ده في الاخر؟ مش هوصل لها صح. قصدي بوتاجاز. بوتاجاز بس مش بالشعر يعني. فطبعا وجود الزراير هناك كده مش سيفتي خالص. وطبعا زي ما بتقولوا مش عارفين مين بتاع مين يعني. وهي دي مشكلة حتى موجودة في البوتاجازات بتاعتنا. هي الترتيب، انت بتمشي بالترتيب يعني. حاول. انا اول مرة كنت على البوتاجاز مثلا مش عارفة منين بولع كل وجات في واحدة عشان اعرف. طبعا زي مش حلو. الإشارة دي
في يافطه بتقول لك ما تمشيش هنا. مشيش هنا وامشي هنا. هو يمشي هو انا فهمتها الحقيقه، بس يعني مش هو بيسأل بال ولا بال؟ ماشي مع الويب دي يحط على ايه؟ يا اما تمشيش انتوا رايكم انها باد ولا جود؟ سهل. يا باد. طب ايه الجود بتاعنا؟ ايه البديل بقى؟ كان ممكن نفصلهم على الأقل. او ماشي. مثلا يعني نحط يحط دي كده كنقطة خلاص، ما ينفعش تخش هنا وتخش يمين. او مثلا يحط على اللي هي ما تمشيش شمال دي سهم احنا الطرق ويحط عليها برضه يعني سهم ومقفول يعني. انت كده صعبتها. اللي هي المفتوحة. انت كده صعبتها، يعني الراجل هيبقى عنده 3 علامات. لا كفايه 2. هو بس يعني يفصلهم على تجيب تفصلوا. المشكلة لو اليافطة دي لفت شوية الدنيا هتبوظ يعني. هتقول له ما تخش هنا وارجع تاني. أو مثلا لو عملت كده يعني. طيب هنا هيمشي في أي طريق بقى، ولا يقف ولا يمشي ولا في سيستم إشارات كده فظيع. لا طبعا يعني هو مشكلته إن هو بالنسبة لليوزر كومبلكس يعني. تمام. ده بعربية. هو ايه واحد ولا ده تكييف، زرار تكييف. وموجود في العربية مرسيدس زمان. هو ده كويس عشان في 1 2. يعني في تكة، في هو تكتين، كل واحدة مكتوب قدامها الرقم بتاعها. يلا شغال كويس. طب ده حلو ده. لا لا هو بدل ما الواحد يقعد يمسك السكين الزبده. ما انا هفتكره سهل دلوقتي. انا والله بجد. مقلوب. عشان احط ماشي بتستخدمه كسامبل برضه. فين بيتزا؟ بس هو كويس. شكله نضيف. واختراع يعني. بص في المطبخ مش انت بالنسبة للسامبل بتستخدمه كده برضه صح؟ ايه؟ كده. السامبل ايوه. بتستخدمه كده. خلاص. هو لو لقيته في المطبخ يبقى البنت في المطبخ. بالظبط. افتكرت ده قبل ما اعرف. ايوه بس هو كان واخد اللون الاصفر بتاع هو بصراحه الزيت ده هي صفر، المفروض السام هو اللي يغير اللون بتاعه. لكن هو الفكره هنا ان هو برضه في مبدا في الHCI اسمه الميتافور، بيحاول يشوف الانسان متعود على ايه ويعمل زيه في السيستم. فهنا هو جاب فكره ان انت متعود على موضوع السام ده وبتعمل بيه كده. فاوكي يعني ده ظريف. من ضمن الحاجات دي برضو اللي هو موجوده في الموبايل ابلكيشنز، المعلومات تبقى ظاهره بشكل كارت كده كانه كارت عليه معلومات، وانت بتعمله كده وتشوف غيره وهكذا. فدي برضو من الحاجات الميتافور. الديسكتوب ابلكيشن او الويندوز نفسه عملته مايكروسوفت بعد الدوس، كان الميتافور بتاعه المكتب، سطح المكتب. ديسكتوب ابلكيشن ان انت عندك مكتب وحاطط عليه شويه حاجات اللي هي الايكونز بتاع الديسكتوب، فده ميتافور من الهيومن لايف. تمام. طيب what is 2x means here؟ دي المكنة بتاعت الماشينز، الفيندنج ماشين بتاعت القهوة. 2x هنا تعني ايه؟ هي مش المفروض مفهومة. المفروض في الاكسبريس. ايه؟ المفروض في الاكسبريس او بقى اي حاجه بعد ما هو اصلا. عايز دبل الكمية. هو دبل ولا عامل اثنين؟ هي مش مفهومة عشان كده. تعمل الاثنين ولا انت عايز دبل الكمية؟ دبل لاي حاجه من الاكسبريس مسهله هتبقى دبل. اللي منها مالهاش ده. فوق على تحت. 2x دي معناها ايه؟ هي لا بس هي اكسبريس معناها ولا اي حاجه المكنة من اللي اي هي- حاجه من الثانيه، بس المفروض ادوس عليها واختار فوق واختار فوق
وزن في الإندوس 2. عشان خاطر يكتبوا 2. اه 2 في الجنين يعني. يعني عشان جبت بقى مش في حاجه اسمها دبل اسبريسو صح. مركزه. احنا داخل بنجيب نعمل اسبريسو من بص مرتين عشان نعرف. بس معناها كده يعني مش في الجنين. بس هنا بقى مقصود بيها اكسبريسو دبل ولا لأي حاجة انت تختارها فوق انت تختار اللي هي دبل اللي هي تحت؟ مثلا بس هي عشان جنب الاسبريسو فاحنا بنقول اكسبريسو. فهي ماشي. اسبريسو. فهي تبع دي. مم. تمام. طيب جود اجل اند باد ترم ار سبجكتيف ترم. ساعات نقول لك وحش ولا حلو، ده حاجه سبجكتيف زي ما انتوا كده ما اختلفتوا في فكده التقييم. احنا بناخد They have different meaning for different people and their use to rate various aspects of user interface will vary. You may have used the term good or bad to describe, for example, الcolor مثلا في أي interface أو الصور أو الايكونز شكلها حلو ولا لأ، فأنت ممكن تستخدم كلمة حلو أو وحش في الحاجات دي. لكن اللي يهمنا في النهاية في مسألة احنا في HCI الجود والباد والكلام ده من وجهة نظر ايه؟ اليوزابيلتي. يعني كلمة جود وباد اللي احنا اتكلمنا في الحاجات اللي فاتت دي مش على الأشكال، على اليوزابيلتي. طب ايه هي اليوزابيلتي؟ Usability is the extent to which a product can be used by a specified user to achieve goals with effectiveness, efficiency, satisfaction, specified context use. زي ما قلنا ان هو اليوزر يعمل حاجات بشكل effective, efficient and satisfied. طبعا effectiveness هي الاكيورسي والكومبليتنس، انه يعمل حاجه بشكل accurate ما فيهاش غلط وبشكل كومبليت كامل. efficiency ان هو يعملها باقل resources سواء الوقت او المجهود. satisfaction ان هو يكون يعملها وهو مستريح ما حاسس بمشكله بان هو يعني عشان يعمل حاجه. دول 5 حاجات يعني، حتى يعني لو احنا بنسعى لليوزابيلتي في الامتحان 5 مكونات لليوزابيلتي. نقول ان هي ease of learning، تمام، ان السيستم سهل الاستخدام، الهاي سبيد اوف يوزر تاسك بيرفورمانس، يكون التاسك بيعمل بشكل سريع، اللو يوزر ايرور ريت، ان هو عمل اخطاء اقل عدد معين من الاخطاء، subjective user satisfaction ان هو نفسه كيوزر satisfied او راضي، user recognition over time ان هو مستمر يستخدم السيستم ده. لو الحاجات دي اتحققت معناها ان السيستم ده ايه؟ يوزابل. يبقى دي شروط اليوزابيلتي في اي سيستم. طيب ليه بقى اليوزابيلتي دي هارد؟ يعني ليه صعب ان احنا نحقق اليوزابيلتي؟ ممكن حد يقول طب خلاص نعمل الكلام ده مش مشكله. لا، ليه لا؟ للاسباب دي. اللي هيستخدم السيستم مين؟ الناس. والناس ايه؟ مختلفين زي ما انتوا اختلفتوا كده في شويه حاجات، فبالتالي الموضوع مش سهل قوي. محتاج عندي يكون بدائل كتير قوي للسيستم عشان خاطر التركيز عشان خاطر اساتسفاي الناس دي كلها وحاجه. تاني حاجه الناس مش متوقعين. ممكن يبقى في رد فعل كده محدش متوقعه من اي يوزر حسب اختلاف الشخص تجاه السيستم. يعني هم ممكن هم بيعملوا HCI أو يشتغلوا بيحطوا إحصاء برضه عشان الناس كلها مش بتتفقش على حاجة واحدة كده، فممكن يلاقوا مثلا عينة من الناس ويشتغلوا عليها. ماشي، ما هو طبعا لما بيجي يختار يوزرز عشان يفالويتوا البروتوتايب بتاع السيستم بيختار شريحة تمثل كل أنواع الناس اللي هيستخدموا السيستم يعني، فده طبيعي. طيب design skill is not enough. مش كوني أنا بعمل ديزاين كويس يعني ده هيكفي إن أنا أعمل usability. evaluation with users is required. عشان أتأكد إن أنا هعمل usability كويس محتاج أجيب ناس ويقيموا السيستم وآخد فيدباك منهم وأبتدي أصلح الانترفيس بتاعي وأرجع تاني evaluate وآخد فيدباك. ممكن يرجعوا يختلفوا تاني يقول لك لا ده الأولاني كان أحسن الله أعلم وهكذا، لأنه طبعا كل واحد بيقيم حسب المود اللي هو كان فيه. ديزاينر برايد دايما اللي بيعمل ديزاين للسيستم بيكون عنده الأنا إن هو عاجبه الديزاين بتاعه، زي ما البروجرامر كده بيبقى عاجبه الكود
بتاعه زي ما كنا بعد الديزاين بتاعه. new ways to think break out of the box دي مطلوب طرق جديدة للحتة دي. ليه البروجرامر بقى عندهم مشكلة بقى من اليوزابيلتي؟ مش مستوى ان انا بتكلم بصعوبة، لا ده هم عندهم مشكلة اساسا. يعني ما ينفعش تخلي مبرمج يلمس انترفيس اساسا. خليه يبرمج وقول له شكرا لحد كده. ليه بقى؟ لان هو مش ناس طبيعيين. مش بيفكروا زي الناس الطبيعيين، فاستحالة يحط نفسه مكان اليوزر. يعني يقول لك ده واضح، مش عارف. يعني الامور واضحه. هو طبعا هو بعدين هو شايف الامور واضحه، اليوزر مش شايف. اليوزر بالنسبه له السيستم ده صندوق مقفول، والبروجرامر يعني الدنيا واضحه بالنسبه له. زي نوع السوفت وير انترنت تكنولوجي فيرست، هو يعني عارف تفاصيل السيستم من جوه، واهم حاجه عنده التكنولوجي، وممكن يضحي بالانترفيس عشان خاطر يوفر في الميموري او يوفر مثلا كذا صورة الكارت او الكلام ده كله. زي جو سيستم مور زامبي، هما مبسوطين بالسيستم اللي عاملينه لان هو اللي عامله. زي اروجا ماي سوفت وير، لكن برضه الان ما ينفعش تنقل السيستم بتاعه. اي حاجه بقى. توقعنا يعني هو اهم حاجه الناس مش طبيعيه، كفايه كده. كل حاجه مفهومه عن كده. طب ايه اهداف بقى الديزاينر كده؟ زي ما قلت build high quality interfaces that are admired by equality. طبعا الديزاينرز ساعات برضه بيبقوا عايزين يعملوا ديزاين يعجب الناس اللي حواليهم، يعجب زمايلهم او الكلام ده كله، لكن ان انا في الاخر عايز develop high quality interactive system for users that fit people and their ways of living. الهدف اللي المفروض ما انساش دايما ان عايز اعمل سيستم او ديزاين مش يعجب اصحابي او زمايلي، لا، ان هو يتماشى مع الناس اللي هتستخدمه وطريقه المعيشه بتاعتهم. لو انا هعمل ديزاين، ايه الحاجات محتاج اهتم بيها؟ محتاج اهتم بالديزاين نفسه، بمبادئ الديزاين، بالتكنولوجي. ايه هي التكنولوجي؟ التكنولوجي اللي فيه تقدر تديني ايه، سواء هاردوير او سوفت وير ديفايس. الناس نفسها اللي هتستخدم السيستم، مين اللي هيستخدمه وازاي هيتأثروا بيه. الاكتيفيتيز والكونتكست، ايه التاسكس اللي الناس هتعملها على السيستم ده، وايه السياق او الانفايرمنت اللي هيعملوا فيها الايه التاسكس. في الاخر الديزاينر هم هدفهم ان هم يربطوا بين التكنولوجي والايه والبيئة بانواعها بقى، التكنولوجي دي بانواعها والبيئة بانواعها. الديزاينر او الديزاين بيتضمن ان احنا نعمل ايه، نشيف الجولز بتاعت الهيومن ويزن كونسترينز، تمام، اللي موجوده علينا في استخدام السيستم، ونفهم الرو ماتيريال اللي في ايدينا اللي هو الكمبيوتر والهيومن، ونأكسبت الليميتيشن بتاع الهيومن والديزاين والكمبيوتر. لازم انا كديزاينر اخد في اعتباري ان الطرفين دول كل واحد فيهم ليميتيشن. الهيومن عنده ليميتيشن، بعض الليميتيشن حسب طبيعه الناس اللي هيستخدموه، والكمبيوتر فيه ليميتيشن مش هيعمل له كل حاجه. محتاج جهاز الفرق، صح؟ ماشي. معلش عشان بس عملنا ظروف النهارده تعبانه، محتاج نكمل الاسبوع الجاي. انتوا شكلكم يعني كده كفايه عليكم. ماشي. ألف سلامة منك. سلام.